بسم الله والحمد لله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. قصتنا النهاردة جميلة وفيها عبرة عظيمة. الإمام أحمد بن حنبل كان مسافر في أحد البلاد، وجن عليه الليل، جاء عليه الليل، فلجأ إلى بيوت الله سبحانه وتعالى، إلى أحد المساجد لينام ويستريح قليلا حتى صلاة الفجر. جه العامل اللي شغال في المسجد، اللي مسؤول عن حراسة المسجد ونظافته، لقى الإمام أحمد بن حنبل. قال له: أنت إيه اللي نايمك هنا؟ بيوت الله مش للنوم، المفروض ما تنامش. قال له: أنا غريب ومنتظر صلاة الفجر. قال له: لا، أنا ماليش دعوة، أنا أمرت إن أنا أشتغل وما حدش ينام في المسجد ده خالص. الإمام أحمد بن حنبل استحى إن هو يقول له على شخصيته حتى لا يتسلل إلى قلبه الكبر والغرور، فاستجاب للرجل، فالرجل سحبه من ملابسه وجره خارج المسجد. الإمام أحمد بن حنبل قال له: عيب، أنا مثل والدك لا تعاملني بهذه الطريقة. وخرج من المسجد. لقى مين؟ الخباز بتاع البلد جاي، فبيقول له: في ايه المشكله؟ قال له: ده بيقول وبيدعي ان هو غريب ونايم في المسجد. قال له: طيب ده ضيف عند الله سبحانه وتعالى. قال له: يا عمي لا، انا مش بضيف حد في المسجد، ده مش بيتي، عايز تضيفه خده في بيتك واستضيفه براحتك. الخباز خد الامام احمد بن حنبل، والراجل كان كريم واكرمه احلى كرم وعشاه، وبيت عنده في بيته. فبيقول له: انت ما سالتنيش لغايه دلوقتي انا مين؟ قال له: من السنة إن إحنا نسيب الضيف 3 أيام وما نستفسرش هو هيمشي إمتى ولا نتكلم في تفاصيل. قال له: يبدو إنك بتعرف السنة والقرآن جيدا. قال له: أنا بحاول. ونام عنده. بعد ما اتعشى في بيته سمعه بقى بيصلي قيام الليل، قبل ما يدعي أي دعوة يقول: أستغفر الله. هو كان عايش لوحده، زوجته توفيت وبنته تزوجت. أستغفر الله يا رب ارحم زوجتي، أستغفر الله يا رب احفظ ابنتي. فقال له: انا سامعك عمال تقول قبل كل دعاء استغفر الله. قال له: انا ماشي بمبدأ التخلية قبل التحلية، يعني انا استغفر الله من ذنوبي وبعد كده اطلب من ربنا. اما قال له: ما شاء الله عليك، انت صراحة علمتني حاجات جميلة. طيب وربنا سبحانه وتعالى بيستجيب لدعائك؟ قال له: كل دعوة بسأل ربنا سبحانه وتعالى بيستجيب لي فيها إلا دعوة واحدة. قال له: إيه هي؟ قال له: من زمان وأنا نفسي أشوف الإمام أحمد ابن حنبل، وبستغفر وبدعي ربنا سبحانه وتعالى كتير، لكن لغاية دلوقتي ربنا ما استجابليش دعائي. قال له: سبحان الله، إن الله سبحانه وتعالى ساقني إليك. العامل بتاع المسجد جرني إليك جرا لتراني. قال له: أنت الإمام أحمد بن حنبل، أحمدك يا رب لقد استجبت دعائي. ورحب فيه طبعا وفرح بيه جدا. والإمام أحمد بن حنبل فرح بالراجل برضو، لأنه راجل تقي وراجل ورع، وفي عمار بينه وبين ربنا سبحانه وتعالى. فاحنا نتعلم يا جماعة ندعي ربنا سبحانه وتعالى ونستغفر ربنا من ذنوبنا وما نيأسش أبدا. ربنا سبحانه وتعالى لو رايد لنا حاجة هيطوع ويسخر كل جنود الأرض والسماوات علشان يحقق ويستجيب دعائنا إن شاء الله. لا نمل ولا نيأس ونلح في الدعاء. يا رب إن شاء الله القصة تكون عجبتكم، ولو سمحتوا يا ريت تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة بتاعتي، واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله.